من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم، وكان عندي واحد الالم حادة ماشي هي هذيك في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ضيق في التنفس، حتى بالنسبة للناس اللي عندهم المناعة ديالهم ضعيفة بزاف، ما عليك اختي غير بهذه الوصفة. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا الاكبر واكثر عدد من اللايكات باش يوصل بزاف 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 ديال الناس، ولينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. وكنقول لكم دابا خليكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول مكون اللي غادي نحتاج في هذه الوصفة هذه اللي هي كيف ما كتلاحظوا اللويزه. فاللويزه غنية عن التعريف. انا غادي نبحث ونعرف الاسماء ديالها الاخرى اللي في الدول العربية او لا ب l'anglais ولا بالفرنسي، وغادي نخليها لكم هنايا في صندوق الوصف او لا في الفيديو. غادي نكتب لكم الاسماء ديال هذه اللويزه هذه. حنايا بالنسبة لينا كنقولوا لها اللويزه، فهذا هو الشكل ديالها. فكتكون ميبسه كيف ما كتشوفوا، يعني كتكون يابسة ماشي طرية. فاللويزه زوينة بزاف، كنستعملوها حنايا كنعطيوها للوليدات الصغار اللي ما كيبغيوش ينعسوا، اللي كتجيهم حمى. فهاد اللويزه هذه كتهدن الاعصاب وكتهدئهم ايضا. وفي هذه الوصفة هذه المفعول ديالها رائع رائع رائع. المفعول ديال هاد اللويزه هذه انها كتخلصنا من السعال، كتحيد لينا الالم اللي كيكون عندنا في الصدر ديالنا، ضيق في التنفس، كتعطينا جهاز المناعة كتقويه لينا، كتحيد لينا الحمى، الحرارة، يعني ارتفاع الناس اللي عندهم ارتفاع في درجه الحرارة فكتهبط لهم الحرارة ديالهم، وكتهدئ لينا النفس ديالنا، كتخلي يعني لا عندنا شي زكام، لا عندنا عطس، الم الراس، الم في الجسم كامل. فهاد الوصفة هذه او هاد اللويزه في هاد المشروب هذا فغادي تعطينا واحد النتيجة رائعة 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 رائعة. ودابا كيف ما كتلاحظوا غادي نبداو الوصفة على بركة الله. غادي ناخذ هنايا واحد الكمية ديال اللويزه، ماشي بزاف بطبيعة الحال. انا هنايا غير حطيت لكم هذه الكمية هذه، راه كنديروا غير كمية صغيرة وكتعطينا نتيجة اللي هي مضاعفه. مباشرة غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه كيف ما كتلاحظوا، وغادي ناخذ هنايا واحد الكمية من اللويزه. كيف ما قلت لكم ما غاديش نديرو بزاف، غادي ناخذ غير واحد الكمية فقط على هذا القياس هذا، وغادي نضيف الماء واحد الكمية تقريبا كاس كبير او لا كاس متوسط، نص كاس كبير او لا كاس متوسط كامل. دابا مباشرة غادي ناخذ هاد اللويزه هادي وغادي نديرها فوق نار تكون متوسطه، ما تكونش مهيله وما تكونش مجهده حتى هي. بعد غادي نرجع لكم تتمة الوصفة. هنايا غادي ناخذ كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا الليمون او الحامض. فالليمون او الحامض كنحضروا معكم بزاف في هاد الوصفات حيت نتيجته رائعة، وكيصفي لينا الدم ديالنا، كيصفي لينا الدم ديالنا من السموم. وكيف ما كنعرفوا ان الليمون فهو غني عن التعريف ونتيجته خطيرة خطيرة، نتيجته هائلة للجسم ديالنا، غير الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو. ففيه واحد المادة اللي كيف ما قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم. غير في الصباح الا فقنا ودرنا واحد الكاس ديال الماء دافي او لا ساخن واحد شوية، وكنديروا واحد نصف ليمونه هكا معصره في الماء وكنشربوها، فعنده فائدة كبيرة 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 للجسم ديالنا. حتى الوجه ديالكم ما كيبقاش فيه يعني هكا نماش ولا كلف وداكشي، كيصفي لينا الوجه ديالنا وكيصفي لينا الذات ديالنا من الداخل. فالليمون عنده كيف ما قلت لكم فوائد زوينة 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 للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا دابا كيف ما قلت لكم عندنا هنايا الليمون الاخضر والليمون الاصفر. فإلا توفر عندكم هذا الليمون الاخضر كيف ما قلت كنقول لكم انه عنده واحد الجهد في الجسم ديالنا، كيساعدنا اكثر في هذه الوصفه، كيعطينا نتيجة اكثر. الا كان متوفر فديروه، الا ما كانش متوفر بطبيعة الحال غادي نستعملوا هذا الليمون الاصفر، حتى هو نتيجته رائعة. صافي هنا كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا هذا الليمون هذا اولا الحامض، غادي ناخذوا منه واحد النصف ليمونه. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هنا غادي نزولوا هاد البذور، وغادي ناخذوا القلب ديال هاد الليمون هذا. فهنا الا طاحوا شي عظيمات فغادي نزولوهم من بعد. المهم حنايا عندنا الغرض اننا نحيدوا هاد القلب ديال هاد الليمونه او الحامضه. ما كتلاحظوا هنايا زولت ليها هذوك البذور ديالها. هنايا كيف ما كتلاحظوا المحلول ديالها هو غلا ليا. دابا ما عندي غير نطفي عليه مباشرة المحلول ديالنا، فكنضيفوه وكنكونوا محيدين منه المكونات. هنايا كيف ما كتلاحظوا راه مازال ساخن، ومباشرة ملي كنضيفوه فوق هاد الحامض هذا، مباشرة ملي كنضيفوه ضروري ما نضيفوا له هاد المكونات اللي غادي نوريكم دابا. المكون اللي غادي نضيف اللي هو القرنفل اولا المسمار، فهو غني عن التعريف ومعروف بالنتيجة ديالو اللي غادي نحصلوا عليها بالنسبة للناس كيف ما قلت لكم اللي كيعانيو من الاعراض اللي ذكرت لكم، اعراض اللي كتجينا بكثرة في هاد الوقيته هادي. فبزاف الناس كيعانيو من هاد المشاكل ديال السعال وديال الالم الصدر وضيق في التنفس وارتفاع درجه الحرارة والالم اللي كتكون في الجسم ديالنا كامل. وهنايا بالنسبة للناس ايضا اللي عندهم جهاز المناعة ديالهم يعني ضعيف بزاف، فهاد الوصفة هذه كتقوي عفوا لهم جهاز المناعة وكتنقي ايضا الجسم ديالنا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع هنايا القرنفل اولا المسمار. بطبيعة الحال ما غاديش نوضعو على هاد الشكل هذا، يعني ما غاديش نوضعوه هو هكا ما مدقوقش اولا ما مطحونش. غادي نوضع واحد الكمية اللي يكون مطحون فيها. كتلاحظوا معايا القرنفل اولا المسمار هنايا عندي مطحون كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذ فقط راس ملعقة، ما غاديش نقويو، غادي ناخذ راس ملعقة كنضيفوها هكا كنحركو. هنايا كما قلت لكم المحلول ديالنا فهو سخون، ضروري هاد المكونات ما نضيفوهم والمحلول ديالنا سخون. المكون الثاني اللي غادي نوضع في هاد الوصفة هادي كيف ما كتلاحظوا اللي هي القرفه اولا الدارسين، فهي معروفة بالقرفه اولا الدارسين في الدول العربية. هنا غادي نحتاجو واحد الكمية من القرفه. هنايا بالنسبة للناس اللي عندهم هاد القرفه اعواد فيضيفوا منها تقريبا قد هكا. وكيف ما كنقول لكم المحلول يكون ساخن. وبالنسبة للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد القرفه فغادي نوضعوا قرفه مدقوقه اولا مطحونه، غادي نوضعوا منها واحد الكمية. هنايا كنفضل هاد القرفه مطحونه حيت كتعطينا نتيجة احسن. وبالنسبة للقرفه فحتى هي كنوضعوا منها غير واحد الكمية اللي هي بسيطة او لا قليله، فحالها فحال القرنفل، ما كنوضعوش كمية اللي هي كثيرة. وكنخلطوا بطبيعة الحال هاد المكونات. كيف ما قلت لكم المحلول ديالنا خصو يكون ساخن باش نديروه. صافي كنخلطو مزيان مباشرة. هنايا انا غير حيت كنسجل الوصفة باش بقيت فيها هاد المدة، يعني كنوريكم المكون وكنشرح لكم، اما نتوما كتكونوا حاطه المكونات، يعني ملي كيسخن لكم. داك المحلول، فكتكبوه مباشرة وكتوضعوا المكونات وكتمشيو للمكان ديالكم اولا البليصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم. كتمشيو مباشرة وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبة لهذا المحلول كيفية الاستعمال ديالو فهي جد سهلة وبسيطة كيف ما كنقول لكم دائما، حيث المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعية، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفترة هذه. ما نقولش لكم النتيجة اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعة الوصفة فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجة مضاعفه. هنا بالنسبة للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعة الحال، وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم، وغادي تبقاو مغطيين فما تنوضوش. حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعة الحال. هاد الوصفة كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجة وما كتخدمش معنا، يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجة. المهم ديك الساعة نتوما حتى يديكم ناس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفة، هي جد سهلة وبسيطة وكتعطينا نتائج رائعة كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي like باش هكا تعم الفائدة على الجميع.